بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم خواتاتي حباباتي، مرحبا وسهلا بكم. نتمنى الفيديو تاعي يعجبكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم البنات هذا كمشروع مصغر البنات. هذا ال tissu تاع البنات تاع العكسات. هاودي جبت deux modèles deux couleurs البنات باش تجيكم سهلة، surtout العكسات باش ما تبقاش تجيبي وتفصلي وتحصلي. انا toujours كي نروح نشري للعكسات نقول لها اعطيني على حساب 75 سنتيم، 75 سنتيم، ما يعطيك لا نص متر لا متر لا عبوس. 75 سنتيم البنات يخرجوا لكم 4 عكسات كبار وما شاء الله شابين. انا هذا جبت هذا ال galon ثاني البنات باش نديره décorer به. ما عرفتش، بغيت نجيب هذا ونسي جبت غير ميط البنات. هذا يدير 5000 5000 5000 البنات هذا. وهذا البنات يدير انا 75 سنتيم البنات، حسبها لي من سوم 27000. جاوني للزوج هكذا البنات باش ما يجيكمش الفيديو طويل. ديروا على شكل مثلث عندكم في هاد les coins تسقدوهم، معليش لهنا لا جاكم هكذا جهة بجهة، parce que غادي يجيو زوج قد قد وزوج قد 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 كاع ما تهمكش. تجيو لهنايا في هاد les coins الفوقه فين الجهة نبلعه هنايا اللي تسقدوه البنات هكا. نقص البنات ونرجع معكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هاودي البنات هاني قصيتهم، قصيت منا البنات نتاع الجهة نبلعه. كانت عندي جهة لهنايا وحده برك هنا ما تعذبكش même في الفصاله ما تعذبكش، عندك جهة لهنا برك مبلعه تحليها. ها هما دو تبارك الله جاو معايا 4 تاع العكسات تبارك الله قداش. هادي نفصل البنات الاخر ونعاود نتلاقاو على ماكينة الخياطة. هكذا البنات نبداو على بركة الله، نديروا لها عطفه صغيرة ونعاود نديروا عطفه واحدة اخرى البنات، زوج عطفات ونروحو هكذا البنات. هكذا البنات les trois côtés ان شاء الله كامل 3 تاع les côtés تاعنا تاع الجوانب. ما في الخدمة تاعهم البنات ما يقبضوش العكسات ساهلين، كمشروع مربح زعما بمعنى الكلمة. انا هاد العام هذا فين راني باديه parce que مضطرين نخدمهم هاد العام شوية راني retard صح، معليش هذا كنت لاهية البنات. من بعد ندير لكم حل فيديو حشاخ تاع على صدر البنات اللي راني نخدمه. واللي حبت البنات تتعلم تحط لي في ال commentaire ان شاء الله، ونوريكم البنات كيفاش تبدو صدوره وكيفاش تخدموا كيفاش تلصقوا les strass، كلشي باذن الله نوريه لكم البنات باش ما يجيكمش الفيديو طويل. غادي نكمل نعاود نرجع معكم نوريكم كيفاش نركبوا ال galon. هنا البنات باش يجيكم ال coin مخدوم شباب ما خصنا نفورميوهم مع بعض هكذا البنات، ونجي هكذا نكتبهم مع بعض ونعاود نرجع هكذا. باش يجينا ال coin كيف كيف البنات. والشكل النهائي حبيباتي، شوفوا قداش تبارك الله جات ما شاء الله، جو شابين. شوفوا ال galon كيفاش خرج. سمحوا لي ال galon نسيت باش نصوره لكم، راه عاد باقي لي ال quantité، نعاود نوريكم كيفاش لصقوا ال galon. سمحوا لي برك نوريكم الكمية اللي خرجت لي من هذا البنات. خرجوا لي. 4، هاي الاولى، الزوجة، الثالثة، عفوا هاي دي الرابعة البنات. ها 1 2 3 4 البنات، هذه الرابعة. ها هما تبارك الله خرجوا لي 4. وهذه الزرقاء البنات ها هو هذه خرجت لي، هاي الاولى، الزوجة، هذه الثالثة، وهذه الرابعة. ما شاء الله كمية ما شاء الله جاوني تبارك الله. كما اللي قلت لكم البنات نعاود لكم، le mètre ما تجيبوش بالمتر وما تجيبوش بالنص متر، ولا 75 سنتيم. 75 سنتيم البنات. انايا زوج تاع les tissus، زوج تاع les modèles البنات جاتني فيهم 58 54000 البنات. وال galon حسبه لي ب5000، قسمته في الوسط البنات. كي تجيو تخدموا قسموه في الوسط البنات. دروك ها ودي دخلتني كامل في السلعة 54000 نتاع ال tissu وال galon ب5000 البنات. تجي رابحه ال maximum، تجي رابحه غير الغاية. تبيعهم المول الحانوت، كاين اللي راهم يبيعوهم ب10000، 15000 حتى 20000. كي تبيعهم برا بيعيهم البنات 20000 25000 parce que كبار وشابين. ومول الحانوت تبغي تبيعي بيعي لها ب15000 البنات، تخرجي بهم بالفايده ان شاء الله. ونتمنى يكون المشروع نتاع اليوم عجبكم البنات. ما تنساوليش abonnez للفيديو عفوا، وجاميولي باش يوصل لاكبر مشاهده حبيباتي. ونهاركم مبروك، بارك الله فيكم وربي يهنيكم ان شاء الله. ما تنساونيش بالدعاوي اللي معاكم، الله يفرحكم. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. شوفوا ال galon شحال شباب، شوفوا ال galon شحال شباب، même ال galon شغل جاي باين همي عليها. يعطيكم الصحة. وانتم ما عجبكمش هذا الموديل ولا جبرتوا موديل واحد اخر البنات، معليش ديروا موديل واحد اخر. بارك الله فيكم البنات، وتهلاو لي فريسانكم، والسلام عليكم.